هتسمع الحلقة دي وهتبدأ تاخد خطوات جديدة عشان تغير حياتها وتبدأ حياة جديدة. وفي ناس هتكمل سكرول، وبعد ما السنين تعدي هتسأل نفسها هو العمر راح فين؟ الإنترنت محيط عظيم الإمكانات، لكن السباحة فيه دون بوصلة واعية قد تقودنا إلى الغرق في دوامته. الرقي الحقيقي اليوم لا يكمن في التواجد الدائم على الشبكة، بل في القدرة على الانفصال عنها بإرادة حرة للاتصال بما هو أعمق وأبقى، ذواتنا الحقيقية ومن نحب، واللحظة الراهنة التي نعيشها. بالعراقي انتبه لنفسك. أنا ويام رائدة أعمال من العراق. وبالمصري خد بالك، أنا أشرف يحيى رائد أعمال من مصر. السلام عليكم، أهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامجنا خد بالك. النهاردة حلقتنا قوية جدا. سألت نفسك ليه حياتك ما بتتغيرش؟ ليه كل يوم شبه اليوم اللي قبله؟ ليه بنكون تعبانين من غير سبب واضح؟ خليني أقول لك إن آخر حاجة قبل ما بتنام هي اللي بتسوق حياتك. إحنا بقينا شعب بيسهر ل2 و3 و4 الفجر، بيعيش على الشاشة وينام على الشاشة ويصحى بالشاشة ويعيش جوه الشاشة، وفي الآخر مستغرب ليه مفيش بركة؟ ليه القلب بقى مليان قلق؟ ليه مفيش توفيق؟ لما نيجي نبص هنلاقي إن بيوتنا كل يوم فيها خناق. هتلاقي إن الرجالة راجعة من الشغل تعبانة ومكسورة. هتلاقي إن الستات في البيوت تعبانين نفسيا. تلاقي الشباب أحلامهم ماتت بالراحة، سحبت منهم واحدة واحدة. سكرول في فيديو، في ساعة، في 2، في الفجر طلع، في العمر نقص. انت فاكر لما تمسك الموبايل قبل ما بتنام هترتاح بيه من الضغط والشغل والمسؤوليات؟ الحقيقة لا، انت بتزرع الضغط ده جوه دماغك. تعالى كده نشوف مع بعض ايه اخر حاجة بتشوفها قبل ما بتنام. بتشوف صور ناس ناجحة عنك، بتشوف صور متفلترة، بتشوف فلوس، بتشوف نجاح سريع. طيب الحاجات دي بتعمل لك ايه؟ الدايرة اللي كنا بنتكلم عنها. تعرف في الوقت ده انت بتضيع كل ليلة من 2 ل3 ساعات كل ليلة. ده خلال 6 سنين يعملوا لك سنة كاملة. عارف سنة كاملة؟ ناس حياتها بتتغير وانت بتتفرج وتسحب الشاشة. ربنا قال والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله عز وجل أقسم بالوقت اللي هو العمر، اللي هو النفس. ثم إلا استثنى مين؟ الكل في خسران. إلا معنى كده أن الإنسان خسران إلا اللي فهم، اشتغل، صبر، وقرب من ربنا. انت مش محتاج فيديو يحفزك، انت محتاج تصحى من اللي انت فيه. بالبلدي محتاج تفوق. انت مش هتتغير لما تشوف فيديو، انت هتتغير لما تغير عاداتك، لما تعمل حاجة انت ما كنتش بتعملها قبل كده. اللي بيغيرك اللي بتعمله وتطبقه، مش اللي بتتفرج عليه. طب والحل ايه؟ الحل اننا قبل ما بننام نبعد عن الموبايل شوية ونسأل نفسنا. اسأل نفسك انا عملت ايه النهاردة؟ يومي راح فين؟
واقعد احضر، حاسب نفسي، احضر لبكره واذكر ربنا، هلاقي نفسي اهدى ومركز. في ناس هتسمع الحلقة دي وهتبدأ تاخد خطوات جديدة عشان تغير حياتها وتبدأ حياة جديدة، وفي ناس هتكمل سكرول، وبعد ما السنين تعدي هتسأل نفسها هو العمر راح فين؟ ساعتها انت ما تلومش السوشيال ميديا، انت تلوم نفسك لانك كنت صاحي وقررت تفضل نايم، اقصد تتفرج. والسلام.